حلوة مصر قوي. انت بتتكلمي كأنك أول مرة تشوفيها. ما هي دي فعلا أول مرة أشوف فيها مصر بالنهار وهي منورة. دايما بشوفها بالليل والدنيا ضلمة، بيبقى شكلها وحش قوي. طب ليه؟ إيه؟ قضى ومكتوب. انت ايه اللي خلاك تجيب لي ياسمين بدل اي ورد تاني؟ عشان بحبه. انت كمان بتحبيه؟ ايام ما كنت في البلد كنت اقطفه كل يوم واعمله عقد وافضل لابساه لحد ما اعمل عقد جديد تاني يوم. يا سلام، انت لو بتحبي الياسمين للدرجه دي ده انا اجيب لك الياسمين اللي في الدنيا دي كلها. انت طيب قوي يا عمر، قوي. وانت كمان. كان ايام عندي 14 13 سنه وكنت بشتغل في طابونه، وانا مروحه في ليله كانوا 5 وكنت صغيره. خفت قوي من يومها، عرفت ان الدنيا مش سهله وحلفت اخد حقي بايدي. يا الدنيا ليلت ولازم الحق اروح الشغل. لازم؟ ده انا مسافر بكره. بكره؟ ايوه بكره. وانا لازم اروح، لازم اروح، لكن انا مش هروح. ده بيتنا. تصبح على خير. وانت من اهله. عزيزه، عزيزه، ممكن اوصلك لفوق؟ هترجع مصر تاني؟ مش عارف، لكن هرجع أكيد. أشوف وشك بخير.
عزيزة تعالي معايا. على فين؟ بلدنا. أنا عاوز أتجوزك. ليه يا عزيزة؟ ليه؟ أنت ما تعرفنيش، ما تعرفش. عمر أنت مش عارف بتقول إيه. هبني لك قصر في الجنة. أحلام. هنعيش كل حياتنا سوا. لا يا عمر، لا، أنا ما انفعكش. خليني ذكرى حلوة في حياتك وكفاية. أرجوك يا عمر. على كل حال لو غيرت فكرك هتلاقيني بكرة في المحطة. القطر هيجوم الساعة 12، ومين عارف؟ مين عارف؟ صحي يا عزيزة، صحي يا وزة. افتح بقى انا شارب. افتح يا وزة، ما تفوريش دم المال. اعمل معروف، سيبني في حالي، انا تعبانة. افتح يا وزة، انا شارب ودع اهلك. افتح يا وزة. مش هفتح يعني مش هفتح، ما تزهقنيش اكتر من كده. كده يا عزيزة؟ طب انا هكسر الباب وذنبك على جنبك. افتح يا عزيزة، افتح يا عزيزة. يا عزيزة افتحي، افتحي وخلصينا بقى. هتفتحي ولا اكسر الباب؟ افتحي يا عزيزة، افتحي اكسر الباب. عزيزة مالك يا حبيبتي؟ ايه اللي مضايقك؟ ارجوك سيبني في حالي. سيبك ازاي؟ انا مش عريسك. يوه، مش عاوزاك. ما يهمنيش. امال ايه اللي يهمك؟ خير ربنا، خير ربنا. ده انت حيوان. موافق يا اخي، ما بحبكش. ما عنديش مانع، ما فيش حاجه اسمها حب. هو اللي بيشتري كيلو اللحمه لازم يحبه عشان ياكله، اهو بياكله. وانا مشتريكي بقى اغلى من التسعيره. يعني كل حته فيكي ملكي، انا اتمتع بيها زي ما انا عاوز وفي اي وقت انا عاوز. والله لو قربت مني لموت نفسي. يا شيخ حالي بس. يا حسرة على الرجال، ما انتش مكسوف من روحك. وانت مالك انت يا سكينه؟ مش حشرك بيني وبين حريمي. انت اللي سايب الباب مفتوح وناشر غسيلك على كل الناس. اتفضلي غسيله بقى وروحي اتخمدي، وادي الباب اهو. يلا بقى حلوه. حسن ارجوك، انا في حاجات عايزه اقولها لك. حسن بفلوسي. مش حاضر. بفلوسي. رفع عرضك يا حسن. بفلوسي حلوه. ابوس رجلك يا حسن. بفلوسي حسن. مش حاضر.